السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير. رانا الفوق، انا عند ال lac، هاي لك ال lac مورايا. هودنا بعد ما كنا في القمه، هودنا وجبنا القش. ما طقناش ندخلوا طوموبيل، قال لك ممنوع، ما طقناش ندخلوا طوموبيل وجبنا. كان عندنا قش بزاف باش طلعنا. هي كي تطلع خفيفة تجيك normal، بصح كي تطلع بالقش و matériel وكاع، نقول لك حاجة، عذاب عذاب عذاب. وعندنا الماكلة وكاع، سما عندنا ما جبنا قش، بصح الحمد لله وصلنا. انا شاعلين النار، دوك نسطالو هنا، نزيدو ندبرو شوية حطب تاع الليل. هيا ورانا مكونين هنا على الله. صحيح، تخيلوا خاوتي، هاد القش كاع جبته وحدي دروك، طلعته كاع، كاريت sac à dos تاعي، la tente، عندي la tente شنويه، سما ما عنديش حاجة professionnelle. هادي الماكلة راهي هنا، الفراش، لكم حاجة كارثة. هيا رانا شاعلين النويره هنايا باش ندفاو على ربي. وقريب يطيح المغرب، شعلنا النار، سطالينا la tente الاولى تاعي. مازال الجماعة مازال ما وصلوش مساكين، طالعين à pied بال matériel. قارعوا لهم سطالو، نبداو نطيبوا العشاء، نطيبوا عشانا ان شاء الله ونريحوا، ريحوا حتى يكتب ربي ان شاء الله. كالم. اخوتي هادو الفنيانين طلعوا القش هنا. اوه تحضيرات قائمة على قدم وساق. المهم البرد راه البرد يا درا، البرد كي نطلق هذا. شا قلت لي حميدو؟ شولا؟ عاودي قليله. صح راه حرك انا شوي خلينا. ام وليد وما تكفيش مع la recette هذه، كان لا ام وليد لا ام عبد النور. يلا عدس حميدو غادي تاكل صباعك اليوم، عدس على الجمر. العدس في البرية. هذه كاش اللي يقول لكم عليها. باتها في الخلوي ان شاء الله. ربي درجة الحرارة راهي -5 والعدس راهو يغلي وحنا رانا هكا كي راه صاري له. بلال بارد خاوتي برد. شوفوا ال tente تاع 400,000 برد برد. بصح لاباس لا حميده خازنه يلبس في الهيدوره. اجمل عدس في العالم في ابرد منطقة في العالم. نودرو كان لا كبشة لا والو كلها بالواجد. بصحتكم مية. بصحتك كاكي. الحمد لله خبطنا فيها عشاء. الحمد لله يا ربي تعشينا خبطنا فيها عدس. الريح راهو يضرب بيه rafale بصح هكا البرد كاين، برد راهو كاين، برد قارس بالك راهو عند ال zéro. هاكم تشوفوا ندخلو بغينا زعما نطيبو لاتاي ونضربو فيها كاوكاو منها بصح الحالة الجوية ما تسمحش. ندخلو لداخل ونرقدو شوية على الله. السلام عليكم غدوة ان شاء الله. اليوم رقاد هكا réglementaire، السمرة برا، couverta surcouchage. ايوا bonne nuit عليكم. الصباح نصلوا قبل ما يروحوا وقت الفجر. ليلة باردة بصح داخل في ال tente كاين دفا بصح برا السمرة. الجبال مازالوا بويضين، الثلج كي راه يذوب ويطلق السم تاعه بصح ال calme الحس تاع الطبيعة ما شاء الله تبارك الله. غادي كيطيبوا لنا في الحليب، نشربوا حليبنا، نعاودو نروحو نديرو دوره خفيفة عند ال lac، وإلا كتب ربي نقدمو الطريق نشوفو كاش بلاصة واحدة اخرى نديرو فيها programme. مازال النهار طويل. السعيدة. نقية. حلاوتها كاع كي راهي خاوية، كالشعب كان والو، كان لا حس لا والو، جيت تخلوه شي لا كاينش الريح. قاسينا مع الريح في الليل كان غربي، حنا بلاصة اللي كنا فيها ماشي دارقه، معليش بصح مليحة تستاهل المحاولة. المنظر هذا يستحق، شوف المنظر هذا موراك الله غير يستحق. بلاصة calme فيها الامان، تقدر تجي انت والعائلة تاعك. المشكل تاعها الوحيد ان الا كان عندك قش بزاف الطوموبيلات ما يلحقوش. سما تحت عند الدخلة تاعها كاين حاشاكم كيما شفتوا في البارح، صحابنا جابوا القش فوق الحمير، تعطيه 50,000 يطلعك الا كان عندك قش بزاف، كنت معول تقعد اكثر من يومين ولا هيا تعطيه 50,000 ويطلع لك القش. تبغي انت الا كنت قادر ترفد تطلع وحدك. مليحة مليحة، شايله شوية كي تجي لهنا حافظه على النظافة. شوف الشكاير، ساشيات، القرع. الانسان المفسد وين ما يروح يخسر، وين ما يروح يخلي البصمة السيئة تاعه. رانا كملنا دروك، رانا مسهلين الى كتب ربي. رانا نقولوا مادام عندنا الوقت تاع la journée نسيو نديرو بلاصة ما على بالناش وين نقدروا الطريق على ربي، وين ما بانت نروحوا ان شاء الله. هيا وقت المروح. يلا باذن الله.